الجنوب زعلان، الجنوب، تعال الجنوب شوف حالتنا، والله انذلينا، والله العظيم انذلينا، تعالوا علينا، راح ناخذكم والله خذ. أنا هنا باسم الإنسانية، انقذونا انقذونا. 48 ساعة 30,000 عائلة محصورة في جبل سنجار بدون ماء بدون أكل. هل تحث الأب ابنه؟ هل تحث الأم ابنها؟ هل تحث الزوجة زوجها على الصمود والثبات دفاعا عن حرمات هذا البلد ومواطنيه؟ نحكي على الجنود مال حق الشعب، منين هم جنودهم؟ جنودهم من عندنا عراقيين، ابن عمك وابن عمهم، ولو انا غلطان، ذيول ولد ذيول ايرانيين، حتى عدل بفستان ما احطهم. لا حشد هسه يحلوها ما يحلوها، جبناء قتله ما يستقوا الا على الضعيف. محافظاتنا ومناطقنا محتلة، مناطقنا احنا هسه محتلة من الميليشيات، ما يخلونا نرجع. ز دست آن.